للمقابر والجو مكفهر، والقلب في اضطرابه والجلد مقشعر. رأيت ساكنين في منازل التراب، رأيت القاطنين في بلاقع السراب، رأيت النائمين في مضاجع الظلام. هل سيسمعون إن ألقيت بالسلام؟ ذابت الوجوه والديدان لا تجوع، غارت العيون واختفى لحم الضلوع. ضاع الحسن والجمال والقدر الرشيق، وحدهم في القبر لا شفيق لا رفيق. الخوف في القبور، الرعب في القبور، ظلمة في حفرة من لهب مسجور. النوم في الظلام في منزل الألام، قطويات الصحف وجفت الأغلام. وسألت القبر هل إليك سنؤول، فسمعت القبر ضاحكا وهو يقول: قسما بالله رب الشمس والنجوم، ورب الكائنات والسماء والغيوم، ورب كل شيء، رب الحوت في البحار والصقور في الجبال والأفاعي في الصحاري. كلكم للموت ذاهبون ذات يوم، استيقظ ستموت ثم تشبع بالنوم. كلكم للموت عزرائيل في انتظار، أنتم للخلود في الفردوس أو في النار. قالت القبور حين زرتها في الليل: هل رأيت الرعب، هل عرفت طعم الويل؟ نحن خضر الغانيات وبيت الرجال، نحن أرض الحق، نحن صندوق الأعمال. من أتى إلينا نحن قاعة انتظار، روضة من جنة أو حفرة من نار. نكير في اليمين منكر من الشمال، عينهم كالبرق جسمهم مثل الجبال. شعورهم تحت الأقدام فوقها يمشون، أنيابهم سيوف بها الأرض يحرثون. هل أعددت شيئا لمثل هذا اليوم، أم لازلت جهلا غارقا في بحر النوم؟ هل حضرت له ردا قد وعاه قلبك، حين تسأل في القبر قل من هو ربك؟ وارتجت القبور وانتفضت من مكاني، وفي فراغ الليل قال لي قبر الأحزان: قسما بالله رب الشمس والنجوم، ورب الكائنات والسماء والغيوم، ورب كل شيء، رب الحوت في البحار والصقور في الجبال والأفاعي في الصحاري. كلكم للموت ذاهبون ذات يوم، استيقظ ستموت ثم تشبع بالنوم. كلكم للموت عزرائيل في انتظار، أنتم للخلود في الفردوس أو في النار. قمت خارجا من القبور كالمخبول، فسمعت القبر باكيا وهو يقول: كلكم للموت عزرائيل في انتظار، أنتم للخلود في الفردوس أو في النار. كلكم للموت ذاهبون ذات يوم، استيقظ ستموت ثم تشبع بالنوم. استيقظ يا صديقي لا تفكر في الحياة، إنك قريب قيد خيط للممات. أكبت القلوب حكيم هذه العقول، وعدا مني يومها سوف تقول: ليتني عملت في الحياة كل خير، ليتني عبدت، ليتني ساعدت غيري. لن يفيد اللوم والعتاب يا صديقي، يومها فالنار بالزفير والشهيق. ستبقى وحيدا في الظلام لا أحد، ادخل الجحيم للخلود للأبد. قسما بالله رب الشمس والنجوم، ورب الكائنات والسماء والغيوم، ورب كل شيء، رب الحوت في البحار والصقور في الجبال والأفاعي في الصحاري. كلكم للموت ذاهبون ذات يوم، استيقظ ستموت ثم تشبع بالنوم. كلكم للموت عزرائيل في انتظار، أنتم للخلود في الفردوس أو في النار. قل لي مين ما يعرفني، ملك القراصنة في المستقبل القريب، فيني قوة كامنة، نسلي من عائلة الديب، يعني أنا أسطورة. روح اكتب كلمة قرصان وشوف مين يطلع لك في الصورة. ما في أي نقاش، منكي دي لوفي، القبعة على القشية اللي لو تشتد بلوفي يزيد حماسي، دايما أربح القتال، فاكهتي الشيطانية تشتعل وقت النزال. قومو قومو نو أو حتى بازوكا، تقنياتي خرافية قوية كلها محبوكة. أسأل عني يا الأعداء ياما مني تلطموا، من الجير الثاني للرابع أشوفهم يتحطموا. يعني ما تدري إنه شانكس ما حط مالو علي، إلا إنه واثق من جسمي قدراتي اللي فيا، قوة العزيمة والإرادة والإصرار هذه فيا أنا، أعظم قرصان باختصار. I'm back موجي ورا لوفي، ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل. لو تفكر تتحداني go to hell I'm back موجي ورا لوفي، ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل. لو تفكر تتحداني go to hell. عندي طاقم متكامل افزعوا لي وقت الأزمة، خلوا أي معتدي يحس في لحظة إنه جزمة، ينجلد في أبسط موقف لو يدوس على طرف، بعد فترة يسوي صاحب بتشوف بنفسك احتلف. ذراعي اليمين أبو الشعر الأخضر زورو، انت غلطان لو كنت ما تعرف في الطاقم إيش دوره. ثاني أعظم سياف هذا إما كان الأول، لو فك عيونه المشطوبة صدقني إنه بيتحول صاحب الساقة القوية والأطباق الشهية. سانجي اللي بيسبب لأي أحد أذية، لو إنه قلد
قل الأدب ومد الدو على أي أنثى وبعدها تدور فكه يا شيخ مرة أنسى. والقرصان الجبان القناص الفنان أوسو أبو خشوم الكذب في وجهه يبان، ونامي الخطيرة الملاحة الكبيرة خليها تدري كطارة راح تطب في أي جزيرة. موجي ورا لوفي ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل، لو تفكر تتحداني جو تو هيل ام باك. موجي ورا لوفي ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل، لو تفكر تتحداني جو تو هيل. بس الحيوان الأليف شبر الطبيب يعالج اي فرد في الطاقم لو انه اصيب، ولا السايبورغ فرانكي صح انه منحرف ولكن هيئته المميزه تخليه عنهم مختلف، واللي يعزف لنا بيانو لاشوفك تستهين. بروك العظمه عمره حوالي 90 وروبن الغريبه تقرا حجار البونج ليف، الغموض يحتويها والذكاء فيها مخيف. انا قوتي اتعدت حتى قوه الاباطره، قوتي في الهاكي مو مصدرها تشاكره. اسال عني يا البحريه يا ما سببت الاذيه، حطوا فلوس على راسي يبغوا يقبضوا علي لكن بدري عليهم انا ملك البحار. لا تقول لي تشيبوكاي ما اطول فيها الصغار ولا الادميرالات ولا حتى القروسي، مانكي دي لوفي اطحنهم بضروسي. ام باك موجي ورا لوفي ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل، لو تفكر تتحداني جو تو هيل ام باك. موجي ورا لوفي ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل، لو تفكر تتحداني جو تو هيل. قل لي مين ما يعرفني ملك القراصنة، في المستقبل القريب فيني قوة كامنة، نسلي من عائلة الدي يعني أنا أسطورة. روح اكتب كلمة قرصان وشوف مين يطلع لك في الصورة، ما في أي نقاش مانكي دي لوفي القبعة القشية اللي لو تشتد بلوفي. يزيد حماسي دايما أربح القتال، فاكهتي الشيطانية تشتعل وقت النزال. قومو قومو نو أو حتى بازوكا تقنياتي خرافية قوية كلها محبوكة. أسأل عني يا الأعداء ياما مني تلطموا، من الجير الثاني للرابع أشوفهم يتحطموا. يعني ما تدري إنه شانكس ما حط مالو علي إلا إنه واثق من جسمي قدراتي اللي فيا قوة العزيمة والإرادة والإصرار، هذه فيا أنا أعظم قرصان باختصار. ام باك موجي ورا لوفي ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل، لو تفكر تتحداني جو تو هيل ام باك. موجي ورا لوفي ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل، لو تفكر تتحداني جو تو هيل. عندي طاقم متكامل افزعوا لي وقت الأزمة، خلوا أي معتدي يحس في لحظة إنه جزمة، ينجلد في أبسط موقف لو يدوس على طرف، بعد فترة يسوي صاحب بتشوف بنفسك احتلف. ذراعي اليمين أبو الشعر الأخضر زورو، أنت غلطان لو كنت ما تعرف في الطاقم إيش دوره. ثاني أعظم سياف هذا إما كان الأول، لو فك عيونه المشطوبة صدقني إنه بيتحول صاحب الساقة القوية والأطباق الشهية. سانجي اللي بيسبب لأي أحد أذية، لو إنه قل الأدب ومد الدو على أي أنثى وبعدها تدور فكه يا شيخ مرة أنسى. والقرصان الجبان القناص الفنان أوسو أبو خشوم الكذب في وجهه يبان، ونامي الخطيرة الملاحة الكبيرة خليها تدري كطارة راح تطب في أي جزيرة. ام باك موجي ورا لوفي ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل، لو تفكر تتحداني جو تو هيل ام باك. موجي ورا لوفي ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل، لو تفكر تتحداني جو تو هيل. بس الحيوان الأليف شبر الطبيب يعالج اي فرد في الطاقم لو انه اصيب، ولا السايبورغ فرانكي صح انه منحرف ولكن هيئته المميزه تخليه عنهم مختلف، واللي يعزف لنا بيانو لاشوفك تستهين. بروك العظمه عمره حوالي 90 وروبن الغريبه تقرا حجار البونج ليف، الغموض يحتويها والذكاء فيها مخيف. انا قوتي اتعدت حتى قوه الاباطره، قوتي في الهاكي مو مصدرها تشاكره. اسال عني يا البحريه يا ما سببت الاذيه، حطوا فلوس على راسي يبغوا يقبضوا علي لكن بدري عليهم انا ملك البحار. لا تقول لي تشيبوكاي ما اطول فيها الصغار ولا الادميرالات ولا حتى القروسي، مانكي دي لوفي اطحنهم بضروسي. ام باك موجي ورا لوفي ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل، لو تفكر تتحداني جو تو هيل ام باك. موجي ورا لوفي ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل، لو تفكر تتحداني جو تو هيل. قل لي مين ما يعرفني ملك القراصنة، في المستقبل القريب فيني قوة كامنة، نسلي من عائلة الدي يعني أنا أسطورة. روح اكتب كلمة قرصان وشوف مين يطلع لك في الصورة، ما في أي نقاش مانكي دي لوفي القبعة القشية اللي لو تشتد بلوفي. يزيد حماسي دايما أربح القتال، فاكهتي الشيطانية تشتعل وقت النزال. قومو قومو نو أو حتى بازوكا تقنياتي خرافية قوية كلها محبوكة. أسأل عني يا الأعداء ياما مني تلطموا، من الجير الثاني للرابع أشوفهم يتحطموا. يعني ما تدري إنه شانكس ما حط مالو علي إلا إنه واثق من جسمي قدراتي اللي فيا قوة
العزيمة والإرادة والإصرار هذه فيا أنا أعظم قرصان باختصار. I'm back موجي ورا لوفي ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل. لو تفكر تتحداني go to hell I'm back موجي ورا لوفي ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل. لو تفكر تتحداني go to hell. عندي طاقم متكامل يفزعوا لي وقت الأزمة خلوا أي معتدي يحس في لحظة إنه جزمة ينجلد في أبسط موقف لو يدوس على طرف بعد فترة يسوي صاحب بتشوف بنفسك احتلف. ذراعي اليمين أبو الشعر الأخضر زورو انت غلطان لو كنت ما تعرف في الطاقم إيش دوره. ثاني أعظم سياف هذا إما كان الأول لو فك عيونه المشطوبة صدقني إنه بيتحول صاحب الساقة القوية والأطباق الشهية. سانجي اللي بيسبب لأي أحد أذية لو إنه قلل أدب ومد يده على أي أنثى وبعدها تدور فكه يا شيخ مرة أنسى. والقرصان الجبان القناص الفنان أوسو أبو خشوم الكذب في وجهه يبان. ونامي الخطيرة الملاحة الكبيرة خليها تدري كطارة راح تطب في أي جزيرة. I'm back موجي ورا لوفي ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل. لو تفكر تتحداني go to hell I'm back موجي ورا لوفي ملك القراصنة اللي راح انقش حروفي على قمة جزيرة الملوك رافتيل. لو تفكر تتحداني go to hell. بس الحيوان الأليف شبر الطبيب يعالج اي فرد في الطاقم لو انه اصيب. ولا السايبورغ فرانكي صح انه منحرف ولكن هيئته المميزة تخليه عنهم مختلف. واللي يعزف لنا بيانو لا شوفك تستهين بروك العظمة عمره حوالي 90 وروبن الغريبة تقرح جار البون.